من اكتر الحاجات اللي كلنا كأب وأم بنضعف قدامها من كتر ما هي شكلها كيوت جدا هي الجزم والصنادل او اي حاجة البيبي بيلبسه في رجله او رجلها. بس تعالي هنا، اوعي تقعي في الفخ اللي انا وقعت فيه وتشتري جزم صغننه كيوت جدا للبيبي مش بيلحق يلبسها وفلوسها بتروح في الارض. طب نتصرف ازاي؟ تعالي نقسمهم. مرحلة ما قبل المشي، مش بنجيب غير جزمة واحدة بس طرية لونها أزرق غامق، ده لو ولد، لكن لو بنت بنجيب واحدة لونها بينك بفيونكة طبعا علشان تليق على كل الهدوم. وعادة الجزمة دي بتكون للخروجات الشيك. هتقولي لي بس أنا عادة ما بحبش أخرج والبيبي رجله حافية كده. هقولك لبسيهم شرابات. في شرابات ولاكاليك كتير للبيبيهات مش بس للشتاء، بتكون كمان خفيفة للصيف لتغطية الرجل زي دي. أما بقى مرحلة ما بعد المشي بنجيب سوفت شوز أو جزمة طرية جدا بتساعد الطفل على الاتزان وتكون مريحة وتساعده على المشي، أو كروكس مقفول من ظهر الرجل للنزولات السريعة. حاجتين بس. ولو عايزة تكتفي بالجزمة الطرية بس اعملي كده، واوعي شكل جزم الأطفال تغريكي عشان بجد انت اللي هتزعلي. ابعتي الفيديو ده لبنت خالتك اللي شغالة الله ينور اوردرات اونلاين لشوزات البيبيهات الكيوت.